السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معايا البنات، مرحبا بكم كامل. إن شاء الله نلقاكم هاد la vidéo كامل بخير ومهنيين. اليوم جيتكم بهاد les tartelettes بزاف بنان، خدمناهم كيف كيف بكاناش الشوكولاتة كما كنتو تشوفوا فيهم، بزاف شابين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo، ولا كان عجبكم ما تنساوش ديروا لي j'aime من la vidéo البنات، وتبارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء اللي تعم الفائدة. نروحوا كيف كيف لطريقه التحضير. اول حاجة راح نبداو ب la ganache البنات. عندي 200 غرام crème fraîche، راح نضيف لها 200 غرام شوكولاتة تكون بشوره، وكنحطها على النار هادية، النار تكون هادية البنات، ونخلطوها بالعقل حتى تذوب لنا. دوكا نخلوها على جنب حتى تبرد لنا، ومن بعد نحطوها في الفريجيدار غير تبرد راح نطلعوها كيف كيف. نروحوا لعجينه الصابلي، نسحقوا 125 غرام زبدة. الزبدة تكون باردة شوية البنات، ما تكونش بدرجة حرارة الغرفة. 3 مغارف سكر وحبه بيض، نص مغرف صغيرة فانيليا. لكان كانت متوفرة عندكم فانيليا بودره حطوا البنات، ما كانتش متوفرة عندي انايا. نطلعوهم هكذايا كيف كيف، ومن بعدك نحطوا ملعقة كبيرة noix de coco ونصف ملعقة صغيرة خميره كيميائية. نخلطوا كيف كيف هاد المقادير، ومن بعد كنضيفوا الفرينة. الفرينة كنت ضفت 9 مغارف البنات. الفرينة راح تاخذ لكم على حساب الحبة تاع البيض تاعكم، لا كانت كبيرة ولا صغيرة. الحبة تاعي تاع البيض كانت كبيرة. ومن بعدك ضفت مغرف واحدة اخرى. فرينه لازم تغربلوها باش يدخلها الهواء وتجينا خفيفة la pâte تاعنا. جمعوا العجينة كيف كيف. كما قلت لكم بانت لي ناقصه شوية فرينه، ضفت لها مغرف واحدة اخرى، والمغارف يكونوا البنات معمرين مليح. نجمعوا العجين تاعنا يكون شوية كما راكم تشوفوا فيه. دوكا نغطوه ونحطوه يريح واحد نص ساعة في المجمد باش العجينة تاعنا تشد روحها. انا ما حطيتهاش في الفريجيدار، حطيتها في المجمد، ونعاودو نرجعوا لها كيف كيف. هنايا بعد ما كملت نص ساعة جبت هاد الليمون البنات، نتوما جيبوا ليمون اللي يكونوا متوفرين عندكم. ما دهنتهمش كما راكم تشوفوا، خدمت بهم direct البنات. ونحل العجينة والزوائد نحوهم هكذايا بالسكين، ما تنحوش بيديكم باش يجيوكم هذوك الاطراف شابين البنات. نزيد ندير معكم واحدة اخرى. العجينة كي تكون ريحت البنات في الثلاجة راح تجينا سهلة في الخدمة. هكذا نحلو غير بصبعتينا ونضغطوا في الاطراف مليح باش ما تجيناش la pâte تاعنا خشينه كي ناكلوها، باش ما نحسولهاش هكذايا ثقيلة تانيك. ونزعو هكذايا بالموس هكذا نسيوها. دوكا راح نثقبها بالموس. ودوكا واش راح نقول لكم البنات، حطوها في المجمد، ما نقولش في الفريجيدار، انا نقول شغل راني نهضر على المجمد. حطوها تريح واحد نص ساعة باش طيبوها. هذه تدبيره باش les tartelettes تاعكم ما يهبطولكمش في ال four ويجوكم بزاف شابين، والشكل تاعهم راح يقعد هو هو. دوكا حطيتهم يطيبوا. نروحوا la ganache تاعنا بعد ما كان برد. شوفوا كيفاش رجعت لنا هذيك الكريمة راهي شدت روحها. نفرغ هذيك الكريمة ونطلعها بال batteur حتى نتحصلوا على كريمة تكون متماسكة. لازم تخلوها تكون شاده روحها وهكذا تكون بردت البنات. نخلطوها كما قلت لكم، ما نطولوش واحد 2 دقائق، ماشي نخلوها حتى ترجع لنا زبدة ولا، نخلوها بهاد القوام. انا استعملت الشوكولا بالحليب، نتوما حبيتوا تستعملوا الشوكولا noir البنات، هذا يرجع لكم ويرجع للذوق تاعكم. نجيبوا poche à douille ونحطوا الكريمة فيها. سيو كيفاش نهبطوا الكريمة. هنايا les tartelettes تاعنا ولا la pâte تاعنا راهي طابت. شوفوا خدات هاد التحميره، طابونا في هاد ال doré البنات. دوك نديموليهم كامل ونروحو نشوفو كيفاش نزينوهم. راح يديمولاو معكم facilement البنات، مع اني قلت لكم ما حطيت لهمش كامل الزبده. هاد les moules بزاف ملاح للخدمة البنات. جبت هنايا عرف بنان، راح نحطو كطبقه سفلى. البنان يمشي بزاف مع الشوكولا، حبيتو ما تحطوش كاضافه، راح يعطي بنه بزاف هايلة. كما قلت لكم البنان يمشي بزاف مع الشوكولا. راح نحط الدوائر في كل وحده، كما قلت لكم ترجع لكم نتوما، بصح راح يعطيها بنه بزاف هايلة لهاد النوع تاع les tartelettes. هاد les tartelettes بزاف بنان البنات، surtout هاد الايامات مع الامتحانات الرسمية والاخر، وليداتنا لازم نوقفوا عليهم شوية، نفرحوهم هكذايا بحويجه تكون بنينه وخدمه يدينا، بزاف يفرحوا. والمعنويات تاعهم كي يلقاو يماهم متهليه فيهم بزاف راح يفرحوا الولاد البنات. شوفوا نحطوا هذيك la crème ولا la ganache تاعنا من فوقها، جا الشكل تاعهم بزاف شباب البنات. راكو تشوفوا في النتيجة كيفاش راهي. دوكا جبت اوراق الذهب، راح ندير لهم تزيين من فوقها كاضافه، راح يجونا les tartelettes تاعنا بزاف شابين البنات. هذه هي النتيجة تاعنا اللي تحصلنا عليها البنات. تحصلنا على tartelettes بزاف شابين وبنان بنان، واش نقول لكم البنات. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوا هاد الوصفة، ولا كان عجبتكم ما تنساوش تبارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، وتبعتوا لي تطبيقاتكم في الانستغرام جوليا كويزين البنات. شوفوا الشكل تاعها جا بزاف هايل. شهيتكم في الجنة، نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفة. الى فيديو اخر ان شاء الله، سلام.